والطفل كيتكرفص في هذه الحاله، خاص bien sûr لو كان نفكروا بالعقل غيتكرفص لينا un enfant، une maman، non ماشي خطا، بالعكس هذاك حل. ولا c'est pas malheureux، خاصكم تحيدوا غير les émotions، حيدوا les émotions. كاين مشكل خاصو يتصلح، حيدوا ليه les émotions. ما طيقتكش دينا كتكذبي. شكون هي البنت اللي مع السعودي؟ ما بان ليا والو. شكون هي البنت اللي مع السعودي؟ شو كتشجعي البنات يفسدوا بشرط يحضروا راسهم؟ انا شجعت شي حد؟ انا راك بطلع حرام، انتي بطلع حرام، انتي ما كتسوي ما كتصلاحي. لصقتي ليا شي حاجة لان ما شجعتش عليها. كل يدبر راسو، انت يا adulte majeure et vaccinée دبري راسك. من انا غنقول لك لا حل رجلك ما تحلش، دبري كرك، انا مالي. شوف بنادم كيف بحال هكا كيديروا في الصفحات، بحال هكا كيمشيو يشدوا ربع كلمة كيخيطوها بالطريقة اللي بغاو. مايا تشجع على الفساد، مايا تشجع على الاجهاض. وسمعي من الاول حتى الاخر الهضرة اللي كنقول، بركة من التحرميات. ونجي انا نقول لهم سدوا رجليكم، كنظن نقول لهم سدوا رجليكم، ولا كنتي باغا تحليهم قدي عليها. العواشر هادي تاني حتى العاطفة، انا ما كنحسش بالعواشر اختي، انا ما عنديش هاد الاحساس صافي. انا عندي النهارات كلهم كيف كيف صافي، هادشي اللي كاين. انت حاسه بالعواشر عندك انت ما تدخليش تفرجي فيه، معروفة انا مرة مرة كنخسر الهضرة. انا اختي كنعيش عادي، ما عجبكش هادشي بعدا انت العواشر هادي اش داخله كديري في السوشيال ميديا عند وحده في حالي كتفرجي فيها؟ سيري ديري الامداح ولا سيري تصلي ولا شوفي اش باغا ديري. العواشر الاخر كون كبر كتنطحي في جبهتك، لا ربما تكون ليلة القدر. سيري بنيتي وسيري تنقشي ولا سيري تفوسخي ولا شوفي اش باغا ديري. المهم ديما العواشر حيدوا العواشر 11، حيدوا الحوار، كاين ديما شي سبب، ديما شي سبب. العواشر تمشيو ليلة 27 تكملوا الشراوط عند الشوافات. اي اش قال لهم الاخر؟ تينتو حتى دير شنو هو داك الشواف اللي داروا مع استجواب شوف تيفي، داك الالوان، واحد الالوان، واحد تينتو مع درنينتو، ولا ما عرفتش كي قال لها. سيري سيري بنيتي، كل ما نعرفكمش، سيري بنيتي، سيري واش دير فاخر، وسيري شوفي اش باغا ديري بشرواطك. الا عندك شي حمار في حياتك سيري نقشي، سيري سيري تنقشي، سيري وجدي العيد. Exactement Zineb, tu vois comment les choses, comment ils peuvent développer les choses. الله، واخا نجي انسانه ما طيحه ما فيكش النفاق، نقدر نوافقك الا عندي بك شي غرض ندير لك خاطرك، ولكن انا ما عندي بغرض حتى شي حد دابا هاد الساعة، donc كنقول les choses comme j'ai envie de les dire. زادت حسنه قالت له زيدي نقشي وديري الترطيبه، ديري الترطيبه يلاه يلاه شعرك يتحيد منه داك الدسام ديال 3 ايام الاولى ديال الترطيبه باش نهار العيد يجيك مزيان. وكتبوا شكون باغي يطلع، يلا. مايا كورتاج راه قاتل روح. لا شفتيها روح الاسابيع الاولى كاينه شي روح مازال ما قدروش يحددوها طبيا. ما تبقايش تقولي لهم طيحوا اللي دار شي غلط يتحمل مسؤوليته. انا قلت لها دابا ها نتوما عافاكم، واش انا قلت لها سيري حيديه؟ دخلت عليكم بالله واش خرجت مع فمي سيري حيديه؟ دخلت عليكم بالله حيت انا عارفاكم غديروها ليا، donc انا ما قلتهاش. عافاكم واش انا دابا شوفوا الدريه اش كتبت، واش انا قلت لها سيري حيدي ديك الكرش؟ يا اختي راكم راه ما يمكنش، سبحان الله العظيم. كيفاش تنطح جبهتها الا انت ما مسلماش؟ احترمي الناس اللي كيصليو. ما غنحترمكش حيت كتصلي، غنحترمك حيت فيك الانسانيه، غنحترمك الا عندك مبادئ ديال الانسانية وقيم ديال الانسانيه. donc ما تغوفليش عليا اللي كيصلي كيصلي لراسو، ماشي باش نحترمو او ما نحترموش. اللي كيصلي كيصلي حيت عنده قناعات وكيبغي تكون عنده الاتصال مع الاله وعنده قناعات، صافي. ولكن انا باش غنحترمك حيت كتصلي، كنعرف بزاف ناس كيتصليو شفاره، قتاله، قتالات، وكلوا التوكال، سمموا الدراري الصغار، اغتصبوا، كيصليو. ماشي généralement، ولكن généralement راكم غير بنادم. راه ماشي حيت كتصلي يعني انك انسان جيد جدا. اللي كيصلي بنادم مزيان. اللي كيصلي صافي تعطاه الطابع، لا الله يعمر هذا الصلاة ما كتفوتاش. انا عايقه بهادشي، d'accord، عايقه بهادشي. وديما هاد الناس هاد الاسلوب كيبغيو يقول لك بلاتي اختي خصني نصلي عاد نقدر نهضر معاك. الانسان ما محتاجش يقول لك هاد انا كنصيفط لك باش نطلع. فينك؟ اش كتكتبي؟ قولي لي اش كتكتبي، ما بانتش ليا la page ديالك، بلاتي نشوف. الا كنتي ملحدة، انا قلت لكم انا ملحده، انا عمري خرجت مع فمي شي هضره بحال هكا. انا غير قلت ما كنتخورش بالانسان اللي كيبغي يبين عليا la pratique ديالو. انا عايقه بكم، هذا هو الفرق. وما كيعجبكمش الحال حيت انا عايقه بكم، ما تقدريش تخوريني حيت غتقولي انا خصني نحيد عليا الظهر، صليت العصر، اللي عندي التراويح، ما غنتسوقش، ما غاديش نحطك في شي خانه ديال غنحترمك اكثر من انسان اخر، jamais. بالعكس، ملي غتبغي تبيني لي انك متدينه عاد غنرد معاك البال 6 المرات اكثر. ملي غتبغي تبيني لي انك زعما واحد الانسان كتخافي الله عاد غنرد منك البال 10 المرات اكثر. كيفاش في القرآن manipulation عليا انا داك شحال هادي ما عرفتش باش كتكتبي ليا، كنكتب لك طلعيني انا، ما بانش ليا، بلاتي. قالت لك طلعيني انا مولات المش، فين هي مولات المش؟ مايا il ne faut pas généraliser. الناس كاملين اللي كيبغيو يبينوا لك انهم كيصليو وكيخافوا الله، اللي كيبغي يبين لك هاد l'option كلهم باغيين يخوروك، صافي. اللي كيأكد مثلا كي شي وحده شي واحد باغي يمشي يصلي خصو يعلق الصلايه، شوفيني رانا غادي نصلي. ولا شي واحد خصو يتوضا خصو يخلي لك الدار كلها ميها باش الضياف يشوفوه راه كيتوضا غادي للجامع. وجدي لي صندالتي ديال الجامع، وجدي لي سربيلي ديال الجامع. هادو كلهم اساليب باش بنادم غادي يخورك واحد النهار. 99.99% اللي كيصلي واللي عنده هاد ال connexion ديال هاد la spiritualité ولا la religion ما كيحمل عمر ما عندوش لاش يبين ولا باش يهضر الموضوع اللي يغوت سطيرة الحمام فينا هي خصني نمشي للجامع. كنعرفوا اكبر فاسد في ديك العائلة هو هذاك. مش عليا. جيبوا لي المقراج وسير جيبوا لراسك، ماك معوق. الا بغيتينا انت نسمعوك بانك بغيتي المقراج باش توضى باش تصلي. حطيتك في les gens les plus dangereux اللي كنعرف، حطيتك في la colonne ديال danger warning warning danger danger danger. صافي كتشعل ليا البوله، غنولي راده معاك البال بزاف. وكذلك في النساء. سمحي لي اختي لا ما نقدرش عندي التراويح، وقولي لي غير ما نقدرش واسكتي. علاش بغات تبيني لي انك غادا للتراويح؟ صلي في دارك يا جوج. انت مرا صلي في دارك، واش غادي تناطحي في الزناقي بالليل؟ تقربا من الله، والله راه كاين everywhere، لا ضروري يكون تماك. اش فيكم؟ هادشي درناه في ايام ودرناه. فين ما كنتي كاين الله. شوفي انت قلبك كيفاش داير وكيفاش غادي تحسي. ما كيبانوش التعاليق؟ كيبانو. مولات المش زيدي كتبي، ما بانش لي ال message ديالك. ما بقاوش كيبانو les commentaires، خاصني ندخل live ونعاود نشعلو غير في انستغرام. اخر عام في الاجازة ما نقدرش نوض نقرا، وما خصك تدخلي عندي privé نهضر معاك باش ما تضيعيش العام ديالك فابور. je te fais واحد un petit call، دخلي عندي الانستغرام قولي لي انا هي البنت في يوتيوب اللي قلت لك تبلوكيتي على القراية ديالك، نقدر نعاونك باش تكملي هذا العام ديالك. والقصه في الطواليت. علاش كتربطي الدين بالناس اللي كيسرقوا فيهم التحرميات؟ ندويو ولا نسكتو؟ ندويو ولا ندويوش؟ انا ما كندويش في هاد المواضيع، ولكن دي ليا ندي ليك، اجي انت ديالي، انا غندي هادشي، انا غناخد هادي، لا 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 لا، بيو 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 بيو، دي هادي انت غدي هادي وانا غندي. هل فعلا ما كتبته هو حقيقي او دائما غادي نبقاو حنايا في les émotions؟ دي ليا ندي لك داكشي عادي، الله يهديك. بوبو حبيبه، gros bisous à toi. صيفط لي واتساب طمنيني عليك، قولي لي راك غادا مزيان. J'aimerais bien que tu dises aux gens, est-ce que... Bon, bah, s'il te plaît, تقدري تقولي للناس comment ça s'est passé؟ Est-ce que بلاتي البنت ديال اللعيبة، بلاتي نشوف واش بون با تقدري تقولي من مورا le live qu'est-ce qui a changé، واش تواصلوا معاك شي ناس de ma part، qu'est-ce qui s'est passé. Salut ma chérie. Hello. Ça va, tu vas bien؟ كي دايرة؟ Ça va, الحمد لله, je suis trop contente. انا je suis contente، بانت ليا ال faux compte ديالك وانا نقول yes، j'espère طمنينا عليك كاملين. Donc انت هي البنيته اللي عاودتي لينا، عاودي vas-y تفضلي. لا vas-y vas-y. انت هي البنيته اللي كنتي طلعتي معنا le mois dernier وكنتي دويتي على داك المشكل اللي كان وقع لك، لقيتي بها راسك انك tu étais adoptée وعندك خوت كبار وخرجتي كريتي بوحدك وبلي ما راه حلقك زوين غنيتي لينا، ياك؟ Exactement. T'as bien résumé. كي اش وقع من مورا le live بكل صراحة؟ Alors, مورا le live, وصلوني بزاف ديال les messages و comme tu l'as prédit وصلوني des messages ديال الدراري، حتى انا عشت بحال هكا، انا ماما داكشي كلاسي. والبنات، المهم وصلوني بزاف بزاف ديال les messages ديال السوتيان. واكثر حاجة زوينة c'est que je sais pas نقدر نقول سميتها mais لا. لا قولي غير بدل، لا ما تقوليش السمية باش تحافظي على سميتو ديالها. صافي، y a une coach اللي هضرات معايا واللي elle m'a proposé زعما de me faire un coaching زعما gratuitement. قالت لي oui، قالت لي تخلصني غير درهم par séance. باش تقدري تطيحي من الوزن ديالك. هذه صحيبتي ياك؟ Oui exactement، الله يعمرها دار. و elle m'a عرفتي هضرات معايا واحد الساعة وشي حاجه، هضرنا على كلشي، genre هضرنا على le poids، على les chakras، على les énergies، على la thérapie. المهم وبديت معاها des séances. واعرة بزاف صراحه، و j'ai pu reprendre le sport. الصراحة غير قولي شكون، je pense واخا ما واخا تكاي عليا c'est pas grave. كاتي كوتش ياك هي اللي تبعت معاك؟ كاتي كوتش الغزاله. اه، كملي. صافي، درنا un plan و y a des personnes اللي يعرفوني oui، y a des personnes كانوا كيقراو معايا، deux filles اللي يعرفوني، صيفطوا لي message في هاد le faux compte وقالوا لي زعما راه عرفنا كي هادي وزعما. Elles étaient gentilles؟ على oui، بزاف، très très bienveillantes، اللي عقلوا على بابا و enfin. الله يرحمه. امين يا ربي. صافي، وش ما عرفت، جاتني واحد la bouffée d'énergie و de positivité ما نقولش ليك، عرفتي؟ وصافي je me suis ودرت même j'ai préparé واحد le concept زعما باش نبدا نلوح des covers ديال des chansons mais نترجمهم بالدارجه. برافو. و je suis trop contente. Je suis contente pour toi. Ça fait donc les choses avancent positivement pour toi؟ Oui. الخدمة. Déjà ال mindset ديالي. Continue. Pour الخدمة بصراحة j'ai eu deux filles اللي عمرها دارتها هما qui زعما qui m'ont proposé نصيفط ليهم ال CV وداكشي، صيفط. C'est des copines, hein. Je leur ai dit de t'aider. Pour le moment راه زعما c'est en cours و حيت c'est vrai, des fois ça demande du temps هادشي ديال recrutement, c'est pas و surtout رمضان les choses vont un peu plus معطلين. C'est ça, effectivement. ايوا ميرسي. صافي، انا بغيت غير نطمن الناس حيت سولوا عليك، و puisque بنتي ليا طالعه قلت راه نسولك. انا déjà ديما كنطلع، مره كنسويتشي في ال compte الاخر اللي هضرت معاك ديالي ومرة هنا. ايوا صافي، as you like حبيبه. By the way, j'ai adoré le live مع داك السيد hétéro, le premier. غزال داز، غزال داز، زوين داز زوين. ايوا اش غنقول لك حبيبه، bon courage à toi et tu as toujours mon soutien. ومايا merci beaucoup حيت كتبوستي les stories ديال la salle وديال la discipline, motivation, parce que انا ça me motive à mort, à mort, à mort. Ça fait plaisir. ياك كتشجعي، كيشجعوا دوك les posts، يعني تحشمي. Oui. تعكزي وتحشمي. الله يسهل عليك يا ربي يا ربي يا ربي. الله يحفظك وينجيك. راه كلشي بين يدك دابا، غير خرج رمضان بدا يسخن شوية الحال، بدا ديري les week-ends في les hôtels, les pianos bars, les lobbies ديال les hôtels ولا les restaurants chics، فليسات زوينين د ال week-end، تغني ديك السويعتين ديالك، 3 السوايع. الله يسهل عليك، tu as une voix extraordinairement belle. Je te fais un gros bisou حبيبه، تهلاي في راسك. Bisous, je t'aime beaucoup. حتى انا حبيبه، bisous, bye. Bye bye. Bye. الله الله الا غزال صوتها. فين هي مولات المش؟ قالت لي غدير، اش غديري؟ قليبات باش غنعرفك انت. كتبي لي غير ديري لي، كتبي لي مش. مريم قالت لهم يا طيبة يا طيبة يا دواء يا فين كمولات المش؟ كتبي لي مش. I need your advice. وبلاتي البنات ما تبقاوش تكتبوا مش، ما ديروا، خليها هي باش تكتبها نعرفها هي كسولات. قالت لك راه قجات المش. والله يتباسلين وحق الله. بس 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 بس. ناري باك ما باك اختي باك ما بارك مات، عرفتي وجهها باك مات. عرفتي لقاك كدابه. اويلي لوحة الصالون هذا Airbnb. قالت لي ورينا اللوحات ديال الصالون. والمشة القيدة فينك؟ مايا pourquoi tu veux pas monter un homme؟ ما غنتحفظ على هذا الموضوع حيت ما باغي تشريو ليا الصداع باي لحظة باي طريقه. Wild I miss جازين I have a problem please. واخا en attendant مولات المش ما بانتش ليا. سلام. Salut, ça va؟ ناري عندك 19 عام. انا من شحال هادو باغا نطلع معاك، ولكن j'ai 20 ans، ولكن I have a problem. ماشي على les mecs، مع على mes parents. انا عايشه برا. فين عايشه برا؟ كنقرا برا. فين برا؟ عرفتي؟ غير قولي اوروبا، كندا، امريكا. لا، الشماليه. اوروبا الشماليه. صافي très bien. ايوا الله بنيتي الله. ايوا عرفتي شداني الرعده، هادشي ما عمري قلت لشي واحد، اول مرة، وبغيت النصيحة ديالك حيت vraiment ما كاينش حتى شي حل. عيش ما اش واقع؟ نفكر. اش واقع؟ المهم انا ماما déjà حاولت تنتحر واحد المرة، ما جوج تقوليش هاد مرات. الكلمة في انترنت، ما تقوليش هاد الكلمة في انترنت، قولي تنتفر. ماماك حاولت تنتفر. امك شحال عندها من عام؟ دابا عندها 37. امك ولداتك هي على بنت شحال؟ 86، ولدتني على 17 عام. امك بنت 86 راه عندها 39 عام. عند بنت 86. Donc ماماك عندك المهم أنا اللي ماماك عارفة غدير هي 39، ماماك غدير 39 عام هاد العام. واخا ايوا. المهم انا بابا مريض فيه schizophrénie plus وسواس القهري. بيتك بيتك بيتك، كوكتيل هائل. Plus الوسواس القهري، عرفتي شداني الرعده. باك فيه الوسواس القهري والسكيزوفرينيا، امك جوج مرات وهي كتنتفر. ماما جوج مرات حاولت تنتحر. تنتفر تنتفر، مبقيتش تقولي الكلمة بالحق. تنتفر لحقاش كيبقى كيجيوه الهلوسات ديال كيتحابوا بلي راه كتخونو، وهي دايرة راسها في بواك وكتحاول تنتفر. ما في بلاتي خليني نحاول نتنفس باش نشرح لك شوية مزيان. عليك حبيبه شوية. المهم انا بنت مدينة صغيرة، احنا عايشين في دار ديال العائلة، يعني جداتي وجدي وهذا وهذا. انا بابا في l'enfance ديالي انا كان normal. كان كياخد دواء؟ حنايا لا، في l'enfance ديالي دازت normal، ما كانش مريض ما حتى شي حاجة. بابا كيكمي وكيتحشش، كان كنعقل. وهذه هي normal. واش شتي شوية لاباس؟ زعما ما كانش كيتضارب هو وماما، حيت كان كيتبوق، من بعد مع التبواق تبوق ويفليبيه باينة الطريق. ماما ما خداماش وما قارياش. تبا واو واو كوكتيل. وكيتناكحوا باش ولدو. كنتي شحال والدين؟ احنا ثلاثة البنات. شوفوا ها اش كنا كنهضروا قبيلة في الاول ديال ال live. دابا امك وباك ماشي خاصهم الحبس، خاصهم الحبس، مجرمين. امك وباك سمحي لي على هاد la méchanceté ديالي، ولكن حيت بقيتي فيا انت وخوتك جوج ديال الناس اللي ماشي aptes باش يديروا des enfants. السيد addict aux drogues وماما قلتي ما راش كدير، ما خداماش. ماما انا ما خداماش وما قارياش، وفاش تزوجت المهم ولداتني على 17 عام. من بعد انا بابا امتى مرض؟ دابا شي 3 ans باش مرض. ومخرج فيها العجب. المهم نعاود لك، نقدر نعاود لك؟ Bien sûr حبيبه عاودي. Je suis désolée pour toi، واخا نقدر نقصح معاك الهضرة، ولكن الهضرة ماشي ليك، حيت اللي وقع وقع. الهضرة للناس اللي كيتفرجوا، حيت كاين اللي كيكون ما قاد على والو وعنده مشاكل نفسية وشابع تباوق وكيبغي تا هو يتزوج ويولد، او وحده ما خداماش وكتنوض تولد، راه ما يمكنش، راه هادشي راه ما خدامش. كنت باغا نخلص في Discord غير باش نطلع لا لا، نعاود. انت بلا ما تخلصي Vraiment. Discord، انت عندك free كلشي على ما وقع لك، على البدايات ديالك في الحياة وفين جيتي. بصح. انت بعدا خاصنا كنا نجمعوا لك، نديروا لك شهرية على هاد الخرا اللي دايرين لك والديك. بصح. بيني وبينكم، vous أنا trouvez pas خاص تعطيو واحد la bourse للناس اللي تزادوا في هاد العائلات بحال هكا، والديهم يتحاسبوا قانونيا، والدراري هادو خاصهم bourse ديال الدوله، ديال خذي باش تفاجئ شوية على راسك ولا باش تخلصي la thérapie. واكيد ما كيخلصوا لك والو دابا، ياك؟ نعاود لك، غتفهمي من بعد. يلا بشوية عليك. اول انا فاش كنت صغيره، اول trauma طرات ليا هي انا عائلتي كلها مريضه، كلها امراض نفسيه. ماما، خواتي بجوج مرضين نفسيا. بحالاش جوجو. مثلا؟ اش عندهم؟ خالي الاول كان باقي صغير ديك الساعه، هو كان كيتحشش، تتفليبا، كنا ديما كنديو السبيطار المسطين. هذا واحد النهار كنعقل كنت كنقرا في الابتدائي، كان ديما كيجي عندي للمدرسه، كيوقف قدام باب المدرسه، كيتسناني حتى كنخرج. وواحد المرة شدني قج، شدني، باقا كنعقل عليها بحال دابا، شدني من عنقي وقجني، هزني حتى الفوق. شحال كان عندك من عام؟ كنت كنقرا في ال sept ديك الوقيته. كان ديما كيبقى يتلقى ليا قدام المدرسه، وكان بابا ديما كيجي عندي باش يديني باش ما يجيش يشدكش عندي خالك. خالي. والعائلة اللي آه. كبرتي فيها، عائلة باك ولا عائلة امك، الدار الكبير؟ عائلة بابا. D'accord. وخالك قاني عليك باغي يقجك؟ كان كيبقى يجي كيتلاقى ليا ديما. كنت كنسمع الهضرة من صحاباتي، كيقولوا لي هو خالك الحمق جا، هو خالك الحمق جا. وكنت كنخرج من الباب اللوراني وكنمشي كنهرب، كنمشي مع صاحبتي للدار باش ما نتلاقاش معاه. من بعد خالي طرا له مشكل، كان كيداوى هذا. من بعد فاش بدا كيولي شويه، تعرف على شي صحابو، مشاو بغاو يشفروا واحد الفيلا وتصدقوا شدو كاملين، وتا هو تشد في الحبس. المهم هو داوى، تافا الحمد لله، خرج من الحبس. هو اللي ولا كيخدم وداكشي باش كيصرف على جداتي اللي هي مت ماما. خالي الاخر تا هو كان خدام بخير شويه، تا هو مرض غير بوحدو، ما عرفتش طرالو. دابا راه 3 ans هو كيداوى وباقي مريض، فيه الوسواس، كيبقى يقول الملك ما دارش ليا وهذا. المهم دوك الهلوسات كعارفه، كيقول شي حوايج اللي vraiment ماشي logiques. حتى هو باقي كيشرب الدواء، ما خدام حتى شي حاجه. Donc بغيت نوصل لك بلي العائلة ديال ماما ما عندهمش وكلهم عامرين امراض. وشكون كيوكل هاد الناس؟ هاد الناس باش كياكلوا؟ خالي الصغير هو اللي قلت لك خرج من الحبس، هو اللي كيتقدم. كيخدم باش كيصرف على جداتي. جدي مات الله يرحمه. و donc هو اللي كيصرف الماكل عليها وكيصيفط ليها فلوس. صافي، وهي كدير الكاميله واللي غياكل جوج خبزات. وهي وداكشي. ساكنة في العروبيه. صافي، donc جداتي. المهم نرجع لبابا وماما. انا بابا شوي من شحال هادي هو مريض، فيه الوسواس، كيبقى يشك في ماما: ما تلبسيش هكا جلابه évasée، ما تشطحيش في العرس. داكشي بدا كي شوية بشويه. انا هادشي كنعقل عليه من صغري. واحد شوية بدينا كنكبروا وانا كان وكنكبروا. انت اينا نمره؟ وداكشي كيتزاد. انت اينا نمره في الخوت؟ انت الوسطانيه ولا الكبيرة انا ولا الاولى، انا الاولى، انا الكبيره. من بعد بدينا كنكبروا وداكشي كيتزاد. واحد شوي، واحد النهار كانت ماما مشات، جات جداتي عندنا ومشات هي وماما لواحد السبيطار باش ياخذوا واحد الدواء للخالي اللي مريض، لحقاش داك خالي كياخذ داك الدواء، كياخدو من داك السبيطار فابور، لحقاش داك الدواء غالي، كيدير 500 درهم وهو كيشريه كل سيمانه. Donc بزاف على جداتي، راك عارفه ما عندهاش. ناس. داك النهار جات عندنا جداتي وبات معانا وداك الشيء. الغد اللي غيوصلهم بابا المحطة باش تمشي بحالها، قالت له ماما: راه انا وامي راه غندوزو للسبيطار باش تاخد ناخذ الدواء. تاخد داك الدواء اللي تاخد الدواء. قال لها بابا: واخا نمشي معاكم. قالت ليه ماما: ما كاين لاش، راه غندوزو. هو يقول لهم غادي نتسحروا ليا. لا لا، غندوزو دغيا ونمشيو للمحطه، ما نتلاقاوش تما، لحقاش فيما كتجي عندنا جدات كدي معاها التقديه. المهم بابا كيشري لها الصواب، الصواب اللي كيديو باش كتمشي للعروبيه، الصواب. قالت له: راه الثقل وهذا. دي معاك داكشي وحنا غندوزو. بابا ما سمعش، خلاهم مشاو وتبعهم. صافي مشى معاهم. داك l'infirmier اللي كاين تما كان واقف، بحال قلتي ماما واقفة بحال هكا وهي جداتي، وداك l'infirmier كيدوي غير مع ماما، ما كيدويش مع جداتي، وكان قال لها دخلي بحال هكا ياك. بابا شد فاريك دخلي. علاش قال لك دخلي؟ علاش نقول لك دخلي؟ واش انا ماشي راجل؟ مسكين دابا. انا كنقرا في cinquième. من هادي هو يتفربل. كنعقل ديك الليلة ما نعسناش الليل كامل، ما نعسناش. كيبقى كينقر وكيخرج وكيبقى يغوت. خوتك اللي تحت منك شحال عندهم من عام؟ شحال بيناتكم؟ وحده عندها 15، بيناتنا 5 سنين، حنا بثلاثة بيناتنا 5 سنين، 5 سنين. D'accord. من بعد دار ليها حاله. وسؤال، وانتم شكون اللي كان كيصرف عليكم؟ امك ما خداماش وباك كيتبوق؟ حنا ساكنين في دار جداتي، قلت لك لا، بابا خدام، بابا خدام وماما كتعاونو مرة مره. داكشي اللي كيدير. ياك. ولكن بابا انا ما كانش كيتبوق قدامنا، انا ما عمري شفتو كيكمي قدامنا ولا شي حاجه. ولكن غير ماما اللي كتقول لي. Mais هو عمركم ما شفتو، عمركم ما شميتو الريحة د الحشيش في الدار، ريحه سلو؟ انا ما عارفاش ريحه الحشيش كيفاش دايره، وهو ما كانش كيكمي قدامنا وما صافي. فهمتي؟ D'accord، مخلي كيدير في داك. القهوه. D'accord. كان كيدير شي حاجة كيديرها في القهوه. OK، ولا في الزنقه. صافي، من بعد داكشي ولا كيتزاد شوية بشويه، كيتزاد شوية بشويه، ولا كيوصل بزاف. حنا ساكن معنا واحد عمي ياك، كاينه جداتي وجدي وعمي مزوج. هاد عمي هذا حنا دايرين بحال بناتو، هو مزوج لدابا، ما عرفتش يمكن على وديتنا هو اللي كيخلص اي حاجه. صافي داكشي ولا كيكثر. بابا كل ليلة ما كنعسوش الليل اش كامل. كيبقى ينقر؟ كيبقى يغوت، كيغوت بجد، كتخونيني ونعستي معاه، وكيخسر الهضرة ونعستي معاه وشتك. كتقول له ماما الله يهديك، الله يهديك، شكون؟ كيقول لها شتك. واحد النهار وبديت انا كنمرض، وليت كنطيح، وليت مرضت. داكشي اللي كنشوفو تا خواتاتي تعقدوا. واحد المرة اختي ولات خرجت كتجري بالحفا ودخل ليها الزاج في رجليها، وهي كاع ما حاسه كتجري، حتى جابوها الجيران ردوها للدار. Des traumatismes، يا ما هربوا هكا ويا ما داوهم مساكن لقاو راسهم. المهم ما سكتي، الحمد لله على اي حال. ايوا. واحد النهار صافي بابا ولا مشى للطبيب، مشى لل psychologue. في الاول ما بغاش يمشي، مشى غير للطبيب عام. مشى غير للطبيب عام، الطبيب العام قال له يمشي لل psychologue. عطاه الدواء بشوية يبقى ينعس. شوية ما كيبقاش كيبغي يشربو، كيبقى يقول ماما انتي خوتك حماق، باغا ترديني بحال خوتك، باغا تشربيني الدواء هذا. واحد النهار كان اول مرة غيضرب ماما، كان ضرب ماما، ضربها ضربه اللي vraiment خايبه. كيفاش الضربة اللي خايبه؟ اش دار لها؟ كانت ناعسه ياك ومغطيه، وجا ضربها بشي حاجه، بزرواطه. وهي في غرق النعاس؟ كانت مغطيه كانت ناعسه، ما شافتوش، غفلة، لحقاش انا ماما صحيحه على الوالد كتشدو. مع الحشيش غيكون رقيق وقباك ياك. اه ضعيف. كتشدو ماما تشدو، كتدفعو، كيطيح. هو غفلة. ماما بحال ما رضاتش قدام الناس وداك الشيء، خدات الدواء ديال بابا ديال ال dépression وداك التخربيق. ضربات بواطه. ضربات بواطه. كنعقل ديك الوقيته كان ال sixième ديالي، لا ما عقلتش ال sixième ولا الباك. كنعقل انا في بيتي كنحفظ، كنت كنحفظ كن préparer. اختي كل شوية كنتي كتقول لي فلانه اجي شوفي، اجي شوفي ماما مالها. كنقول لها شنو؟ بعدي مني، خلي ماما تنعس، بعدي مني، خليني نحفظ. كتقول لي لا، اجي شوفي مالها. كنقول لها سيري سيري سيري، خليها تنعس، خليها ترتاح، راه مريضه. كتقول لي واخا. واحد شوية بقيت كنفكر، قلت نمشي نشوف مالها. مشيت كنلقى اختي الصغيرة محشيه حدا ماما ومعنقاها، وكنقول لها اش كديري؟ نوضي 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 من تما، حيدي من تما، خليها ترتاح، علاش محشيه حدا؟ كتقول لي واجي فيقيها نشوف. ما بغاتش تفيق. وانا كنفيق بحال هكا ما بغاتش تفيق. صفرا بيضه، كانت بيضة الدم ما فيهاش وبارده. صافي انا بديت كنغوت، كلشي تجمع. الجيران. صافي ما تعطيش les هذا. détails دشي الاخر، c'est pas bien تعطي les détails دشي الاخر. صافي. من بعد شحال داز ديال الوقت وعاودت دارتها عاوتاني؟ عاوتاني واحد النهار خدات الماء ديال المقاطع. صافي ما تقوليش ما تقوليش ما تقوليش، شرباتو؟ لا، كانت باغا تشربو وحيدتو لها وتخوى عليا انا وياها. ويلي ويلي ويلي. دابا انتي خرجتي من هاد الدار، راك في اوروبا الشماليه. انا داك عمي اللي قلت لك ساكن معانا هو اللي خلص لك. ليا وداكشي وخرجت. انتي كتقراي مزيان ياك؟ كنقرا الصراحه، خديت باك مزيان، خرجت. كانوا مالين الدار كيصيفطوا ليا العام الاول، كان بابا كيصيفط ليا، هاد عمي اللي قلت لك هو تا هو كان كيصيفط ليا. صافي تا انا جيت على 17 عام لهنا. خديتي الباك ديال 17. صافي. صافي بديت كنعرف وداكشي، صافي وليت كنخدم، مرة الا تزيرت كيصيفطوا ليا، مرة لا. وعمي بعد هو اللي التحية لهاد كيصيفط. عمك اللي كيخلص la fac، تحية لعمك اللي sauva ك، شكرا عمي، شكرا عمها اللي sauva لك قرايتك، حيت قرايتك هي اللي غادي ت sauver لك كلشي، ماشي قرايتك ان شاء الله، خدمتك هي اللي غتقعد لك على الحياة. للاسف غادي خصك انت الاولى توقفي على صحتك النفسية، عاد نشوفوا من بعد اش باغا ديري مع والديك. واخا انا بالنسبة لي اصعب حاجة هي تحاولي تعالجي الوالدين، ما كيبغيوش، راسهم قاصح. انا شو انا قريت لدرجة هادشي اللي ما فهمتش، انا ماما كتمشي بحالها. تخيلي حنا ما عمر داز عندنا رمضان زوين، ما عمر داز شي عيد مزيان، ما حتى شي حاجة. ماما قبل ما يوصل رمضان كتبقى تخمم ليه شحال حيت غيدوز كحل، حيت رمضان. كيتقطع. كيتقطع، en plus الدواء ما كيبقاش يشربو. هو فاش كيشرب الدواء كيكون normal، ولكن une fois كيقطع الدواء كيولي vraiment مش. هادو هما les maladies mentales، هادو هما les maladies mentales، ما خاصش الدواء يتحبس. الا كان schizophrène ما خاصوش يحبس الدواء، ما خاصوش يكمل. ما كيبغيش يشرب الدواء كاع. انا كنقول له شرب الدواء، تيقول لي ما بقدر ديرني حمق. كنقول له لا. شوفي عندك تهزي شي كارو شي نهار، واعدين حنا كاملين. لا. ديك لا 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 لا. عرفتي شتي أنا انتي؟ الحمد لله ما شتي كندير حتى انتي؟ شي حاجه. تجري أنا une taf د كنخدم. الحشيش، tu es un terrain، tu es prédisposé ان توقع لك شي كارثه. هذا الشيء راه كيتوارث، راه لقاو بان كاين هادشي، ça peut être héréditaire، يعني tu es un terrain propice للحماق. عندك تمشي تكمي شي حشيش، عندك يدصروك في تماك معاك ويقول لك غير une taf لا. ولا غير جربي هادي، c'est rien du tout، ما تجربي لا. والو، وعد. oui، انا الحمد لله ما كندير حتى شي حاجه، انا غير القراية الخدمه، راه ما كديريش وما غديريش وما غديريش. وما غنديرش وما عمري فكرت وما كنفكرش. انا اصلا معقدة من هذا الشيء، راه صافي كنخدم مزيان. بالليل وكنمشي كنقرا بالنهار، vraiment ما عنديش الوقت، كنعس برافو. 4 سوايع في النهار. bravo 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 bravo، سير الله يرضي عليك، tu es au top. غير لدرجه بابا بعض المرات شحال هذا كان حبس عليا المصروف غير باش انا نرجع، كيقول لعمي قطع عليها ترجع. ما صافي. ترجعيش. غتمشي هي غتخدم وغت sauver امها، غدي امها. oui. غتدي عليا مرتي. تماما، ما غديهاش ولكن غتحاولي تعاونيها باش ت sauver ها، oui. كيقول لي كيبقى يقول لي انا ما غاديش نصيفط لك، انت كتجي على ماماك. oui. وانا ما بصح صافي قلت لك حنا vraiment عشنا الرعب الرعب، كنا كنشوفوا شي حوايج اللي vraiment خايبين بزاف، ما كنعسوش، كنا ما كنعسوش بالشهور. دابا شنو هو السؤال ديالك؟ علاش بغيتي تطلعي تسوليني شي حاجه؟ دابا عرفنا la situation ديالك. دابا انا ما عرفتش دابا حيتاش هو ما كيشربش الدواء، ما عرفتش واش يمكن. ماشي شغلك. المهم ماشي شغلك، خوي راسك، انت لستي مسؤولة على والديك للاسف. واخا. دابا ما تقدري ولكن ديري والو. خواتاتي. ماشي. ولكن ماشي أنا انت خواتاتي. ماشي انت اللي ولدتيهم، خاصك ت sauver راسك، ومني تكون عندك ال salaire وجيبك صحيح وعندك خدمتك واقفة عليها، قولي لي خواتاتي، نقول لك شوفي اختك، شوفي باش تجيبيها، sauver هم. دابا tu ne peux rien faire، انت باقا واحله مع يدك ومع رجلك، خاصك تكملي لنا قرايتك. واخا، خليني حيت انا باغا غير نعرف باش انا نمشي نقول لماما ديري بحال ماما هي اللي كتعاود لي. يلا قولي. دابا انا ماما ما قلت لك ما خداماش. امك خاصها وما تخرج تخدم. قارياش. خاصها تخرج تخدم، دير اللي كان ménage، تقابل مرا كبيره، تقابل شي ما دابا المشكل عندها الصحة النفسية في هي شكل. باغا تطلق وفي نفس الوقت ما قداش على وديت خواتاتي انهم مولفين داك الفشوش وديك العيشه. ماشي ما عيشه هذيك. ما غاديش هذيك ماشي تقدر. عيشه، اين عيشه ساكنين في en face. ما غاديش ما غيبقوا خواتاتي ما باغينش يمشيو معاها. حيت حتى هي ليست سويه نفسيا. خواتاتك دابا مساكن راه ما عندهم فين يمشيو، خواتاتك خاصهم يبقاو في ديك الدار حتى هما يشدوا الباك ويهربوا لشي قنت، اللي غتمشي لشي جامعه واللي غتمشي لشي campus. وبابا واش نقول لك انت انا كيخوفني عليها. فشوش، اجي انت انا فشوش كتهضري عليه؟ واش اللي كابر في داك الرعب على الماكلة والشراب؟ بصح هي دابا انا ماما ما دابا في هاد رمضان عاوتاني ضربها جرى عليها، شدها جرها، قال لها نوضي تقاودي عليه. هادشي غيبقى، هادشي للاسف خاصك، نقولك الصراحه، خاصك تبقاي تعيطي غير لخواتاتك، تسولي عليهم غير في message واش لاباس لاباس، مرة مرة صيفطي لهم شي 500 درهم هكا يفاجئوا بها على ريوسهم. ما عندك ما ديري. la seule chose اللي خاصك تعمري بها راسك دابا هي القراية والخدمه، توقفي على رجليك، تشدي ديبلومك، ديري الساس لحياتك انت، عاد تشوفي اش باغا ديري. خواتاتك ماشي انت اللي ولدتيهم، ما انتيش مسؤولة عليهم هاد الساعه. تقدري توقفي معاهم وتعاوني معاهم une fois انت تقدري تكوني capable على راسك، تهزي راسك هي الاولى، من بعد تشوفي اش باغا ديري. هي ما غيمكنليش نقول لك امك خاصها، ما امك ما عارفاش خاصها تنوض تخدم. لا ماشي هادشي، بغيت نعرف واش مثلا واش possible بابا هادوك السبيطارات يقدروا يدوه بزز، مثلا سبيطار الحماق ولا شي حاجة بحال ها هو داو بزز وغيعاودوا يطلقوه. واش حلينا المشكل؟ واش حلينا المشكل؟ شحال غيشدوه؟ شهر، شهرين، 3 شهور؟ دابا انا ماما خاصها تطلق، ما عارفاش شنو دير دابا، هي كاع ما كاينه في الدار. امك خاصها تنوض تخدم، امك خاصها تنوض تشمر، امك راه عندها 39 عام باقي تنوض تخدم. كيبقى دابا تا ماما ولات مريضه، تخيلي واحد ولات كطيح واحد النهار، تخيلي طاحت وعفط عليها. هادشي عفط عليها على راسها. تخيل. ما قلتيش ليا شي حاجة صدماتني. السيدة تجوجات براجل، هي جاية من عائلة المسلسعين، تجوجات بواحد المسلسع، ce qui est normal، elle a attiré داكشي اللي كبرت فيه وداكشي اللي عندها في l'environnement ديالها. جاو مع بعضياتهم فنين، جاو فنين هو وياها لقطه، c'est normal غادي يوقع هادشي اللي كتعاودي ليا فيه دابا. دابا بيني وبينك سيري ديها، خاصك تخوي راسك من هادشي ديالهم، ما عندكش الحل. انا خاوية هادشي. لا ما خاوياش، هادشي ضارك وموعتك وباكي الدم عليه، انا حسيت بقلبك. انا كل ليلة كل نهار اللي كنت ما كنقدرش نعس، كنبقى نحلم بابا قتل ماما ولا شي حاجة. هادشي غتبقى، هادشي الا ما بديتيش l'hypnothérapie ولا ما بديتيش surtout l'hypnose انا كنظن غتعاونك، الا ما بديتيش بعدا مع شي thérapeute غتسطاي. باش نقولها لك في راسك، هادشي اللي كبرتي فيه وهادشي د القجان اللي عاودتي ووالديك كيتقاتلوا عندك، يسحب لك avec l'âge ولا حيت بعدتي غتبراي ولا غتبردي، عرفتي غتولي تشوفي des cauchemars بحال اللي قلتي، اللي ما غاديش تبقاي غتفيقي غتبقاي شي سيمانه وانت فيك الخلعه، مخك باقي ما عارفش داكشي وقع ولا ما وقعش، tellement غتولي ديري احلام. شوفي غتولي ديري des rêves tellement réels، c'est juste ton cerveau et c'est les traumatismes، غيولي يبدا يسحب لك واش بصح داكشي وقع ولا ما وقعش، غيوليو يشدوك des crises خايبين. والله العظيم الا هادشي اللي كيسحب لك كيتقد مع الوقت، tu te trompes، غيبقى هادشي غادي وكيتزاد. راه ضروري ما تزيدي شوية د الخدمة وزيري راسك، ديري la thérapie. الا انت قدرتي توقفي وتنقي شوية راسك من الصدمات، ما غتجي فين تشدي ديبلومك وتخدمي حتى غتقدري تكوني واحد تكون l'aide ديالك شي حاجة مزيانه لفاميلتك. mais دابا ما عندك حتى شي solution وما عندك حتى شي دخل، tu ne peux rien faire، tu ne peux contrôler. امك بعدا ما فيهاش الثقه، حيت اليوم تقول لك هضره ودوز جوج سيمانات تلقاها رجعت لدار عنده. خواتاتك ما عندكش لهم الجهد لانك ماشي مسؤولة عليهم هاد الساعه، انت الله مكافيه مع راسك encore. donc خاصك تبقاي تعاودي هاد الهضرة في راسك: انا pour le moment je ne peux rien faire، je اي حاجة نقدر نديرها غير لراسي. كنبقى نقولها ديما، كنقول خاصك ما la عنديش thérapie. الحاجة خاصك الوحيدة la كندعي thérapie. معاهم. la thérapie، la thérapie، la thérapie. ما تنقصيش من القوة ديال la thérapie ومن القوة ديال الخدمة على اللاوعي ديالك. انت راك عرفتي شنو كابره، عرفتي انت اش شفتي، عرفتي راه خاصك داكشي، خاصك مطول ويستاهل انك ديري هذا المطول ديال العلاج باش ت éviter انك تجريت انت شي واحد مسطي فحال باك، وهادشي اللي غيوقع. تخيلي نقدر نقول واحد الحاجه. واحد النهار اختي عيطت لي، انا كنت هنا، قالت لي شفت بابا هز الموس عند ماما وهي ناعسه. دابا المشكل غتبقاي عايشه في الخلعه، حيت ديما فين الله ضرني خاطري، اوف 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 اوف، شدتني واحد الصوبيه. كنبقى اصلا ديما موسوسه، غير الا ما جاوبتنيش ماما كنبقى موسوسه، ناري شنو طرا. صحاباتي اللي كيعرفوني بزاف عندهم الواتساب ديالي سولوني علاش j'ai cette réaction دابا هكا. واو. عرفتي اش غادي ديري؟ لا لا ماشي البكيه، mais okay. نسا yes. Un truc like ce que tu as écrit. ما لقيت ما نقول لك. شوفي دابا انا ماما مشات، ما كايناش في الدار، كتهضر معايا كتقول لي، قلت لها سيري رفعي الدعوة ديال الطلاق، انا راه عييت من هادشي ما بقيتش قاده، وراني بعيدة وعقلي معاك، صافي هادشي سالي، راه 4 سنين وانتي صابره، كانت صابره على وديتي انا بين ما نسالي الباك بين ما نمشي، حيتاش ما عرفتش صراحة. غيم يعقوب. ما عرفت. Yes. Message précis, clair, à un point que tu ne peux même pas imaginer. سمحي لي حبيبه، جاوبت واحد البنت صاحبتي على شي حاجة. عافاك شوفي الزوينة ديالي. لا لا ماشي panique attaque، لا لا صافي. وبنت وحده اللي عرفات في انستغرام، بنت وحده اللي عرفات، وصاحبتي نزا، صاحبتي نزا ديما كتعرفني، كنخمم ربع تخميمه كطيرها صاحبتي نزا. سمعي لي نقول لك حبيبه، اولا بديت طمنيني عليك كل سيمانه، الله يسهل عليك s'il te plaît. للاسف انا je ne peux rien faire pour toi، اللي قلت لك هو اللي خاصك ديريه، concentration sur toi-même. عافاك حبيبه la thérapie، الله يسهل عليك s'il te plaît. Je pense que غادي تقدري تلقاي شي thérapeute اللي au moins غير تكادريك، واش فهمتي؟ غير en attendant خاصك دابا انت خاص غتبقاي غادا سيمانه بسيمانه، فهمتي؟ ما عندكش الاختيار. و je suis désolée بهذا الاحساس الخلعة اللي كيجيك، je suis désolée، ولكن عافاك انا بغيتك تقصاحي ليا مع الوقت شوية. الظروف العائلية ما عجبتنيش، و ما عرفتش بغيت نقول لك خليني مرت ماما كنعيط نسول عليها مرة مرة، ولكن غتقول لي من شكون انت ومنين جبتي نمرتي وهادشي كامل، عند امك منويه غتزيد تنوى وتصدق قال لك علاش عاطيه نمرتي. لا هي ما منوياش، انا اصلا راه تخيلي راه بابا كنحيد لها التليفون، راه انا صيفط لها باش شريت لها التليفون هي البارح، عافاك حبيبه نمشي عند جداتي نقدر نهضر معاها. عافاك حبيبه، واعديني انك مرة في السيمانة غتصيفطي لي message وتكتبي لي tout va bien. D'accord. كتواعديني devant tout le monde. بلاتي ناخذ la page ديالك. نوعد. اي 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 ويلي ويلي ويلي، شفتو؟ صافي غير انستغرام ماشي يوتيوب. Oui حبيبي، ياك في يوتيوب كتبان ال post ديالي. كتمشي ولا شي حاجة كيبقى ديما بابا كيمشي عندها وكيبقى كيحذرها، عافاك عافاك والله ما نعاود والله ما نعاود. كانت ماما déjà مشات للبوليس وداكشي ملي كنضربها شحال من مرة، مشات 2 مرات، وكيديروا ديك التزام باللي راه انا ما غاديش نعاود ندير وندير وندير، وكيعاود. اول مرة في حياتي ما نقدرش نقول ce que je pense vraiment. قالت لك السيدة اللي متكلفه ليا صاحبتي، انا غنوصلك لعندي الديسكورد، بغيت تدخلي عندنا الديسكورد، انا غندخلك للديسكورد صافي. انا من بعد غنصيفط لك message وغتصيفطو لك. اسما tu peux prendre son compte, lui envoyer un message s'il te plaît حبيبه. انت خاصك تدخلي للديسكورد باش نبقى حاطه عليك العين، فهمتي؟ احنا غندخلوك. انا vraiment هادشي ما قلتو لصاحبتي وحده. عافاك هانتي كتبات لك contacte-moi c'est اسما، واش شفتيها؟ Contacte-moi c'est اسما، ديري screen la page ديالها وصيفطيها. ما طلعوش ليا صافي c'est pas grave، انا غنوصل لبيناتكم. انا je vais faire oui اكوادينا، انا 100%. Oui عندي ديسكورد، مالكم خلعنا ديسكورد؟ Come on. ما عجبنيش هادشي اطلاقا. خاصك تخدمي. شوفي انتي واحد الانسانة عندك واحد المهمة خاصك تقصاحي لينا، الله يسهل عليك. نقدر نعاود واحد الحاجة اخرى؟ Bien sûr. كانت طرات. كان واحد المرة بابا كنت كنعقل جيت من المدرسة. ولقيت ماما كنضربها بابا ياك، وانا حيت انا ما عنديش خويا كنحسوا بالحقره بحال ما كاينش اللي يطاكي لينا. donc كنت بقات فيا ماما. حبيب شي désolée الزوينة ديالي، ما لقينا لك جهد. وكنت تعصبت، كنت انا باقا صغيرة ديك الوقيته، vraiment باقا صغيرة شوية، كنت في الباك واقيلا. كنت تعصب ديال بصح وما بقيتش حاسه براسي. كيجي بابا بغى يدوي مع ماما كنقول له خليها عليك ما تهضرش معاها، كيقول لي ماشي شغلك هذه مراتي ماشي شغلك. كنقول له لا ما تهضرش معاها خليها ما بغاتش تدوي معاك. كتقول له بعد مني ما تدويش معاك. من موراها انا ما حسيتش براسي وطرت عنده وضربته، الله يسمح ليا، واخا هكاك يطرا اللي طرا كيبقى بابا. لا لا، هاد الهضرة يطرا اللي طرا كيبقى بابا، هادي خصك تنسايها. حيت واش كنقول بعض المرات يمكن ماشي لخاطرو، يمكن داك المرض، حيت انا حاولت نقرا على هذا المرض، قريت كتب باش نفهم، لقيت بزاف ديال الحوايج. يطرا اللي طرا، يطرا اللي طرا كيبقى بابا ماشي هضره. يطرا اللي طرا اللي كيبقى بابا راه تقتلوا فيها ناس وتغتصبوا فيها ناس، ويطرا اللي طرا كيبقى باك. لا حبيبه ديالي، صح. الاب هو الرعاية، هو الحنان. شنو نقول باك ما يحبكمش شغلو هذاك، ولكن العمل ديالو هي la protection. الاب سميتو le protecteur، المعيل. ما انتش مجبر تحب ولادك كاملين، ندوزها لك، ولكن مجبر انك تكون المعيل et le protecteur. ما عندكش هاد الجوج ما نعطيكش اللقب. وسمحي لي عافاك ما بغيتش نتعصب، désolée. ماشي مشكل. لا من بعد ما حسيتش براسي وضربته وبحال لصقت عليه، وجات ماما وبقات كتقول لي طلقي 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 باك. خبشتو كاع، خبشتو كامل، خبشتو كله، وانا لاصقه فيه ما قداش vraiment نتحرك. من بعد فاش دفعتني ماما وليت حاسه براسي غنطيح، ما بقيتش حاسه براسي، جاتني دوخه وما قدرتش. كتقول لي ماما، هربي. c'est la crise، صافي شداتك ال crise. من بعد انا هربت ياك، وديك الوقيته كان قدام الدار، كنا كنبنيو الفوق وهذا، كان قدام الدار كاينين دوك باش كيبنيو الفوق voilà، كانوا تما دوك الحجر، وهز واحد الحجرة وقال لي اليوم غادي نقتلك. وماما بقات شاده وكتقول لي هربي، وانا كنهرب هربت. السيدة اللي قالت السيد كيتحشش ما عليه حساب، باقي كيتحشش دابا، قالت لي ماما. واخا ما عاد تغنى لي حتى هذاك اللي viola بنتو، اللي قتل بنتو، اللي قتل ولدو viola ولدو، كان كيتحشش. شنو نديرو؟ هذا نبقى عاطيه اللقب نحترمو ولا باش غندير؟ Criminel alcoolique, drogué, toxico, ما شغليش، je m'en fous. Il avait le choix un jour يا ياخد دواء يا يتحشش، il a préféré يتحشش. انا هادشي ما عنديش فيه العاطفة، zéro عاطفة، zéro عاطفة. دابا انا ماما حيتاش مشات خواتاتي بقاو في الدار، بحال كتبقى تخاف عليهم من هادشي اللي قلت، كتبقى حاضياهم اصلا، ديما كتبقى حاضيه. Bien sûr خاصها تبقى حاضيه، كارثة كارثة. السيدة اللي قالت لي يعطيوه الدواء en cachette، واحد السيدة صاحبتي داروا الخطة كيعطيو لباهم الدواء في الماكلة، ما بقاش يحط فمه في الماكلة، كيقول لها كولي انت الاولى من طبسيلي، شربي نص كاس داتاي. شوفوا ولد الحرا شو الخطير، عاق بيهم عاق بانه ولا لاباس، ما باغيش يكون لاباس. تخيلوا ما باغيش يبرا، ما باغيش انسان ما باغيش يتعالج، عاق براسو ولا ما بقاش معصب ولا مرتاح. والله العظيم كيقول لي يا بنتو يا مرتو، كيقول لها جي كولي نص الطبسيل هكا، كيوقف على كولي عاد ناكل. واش نبداو ياكلوا حتى هما في الدواء؟ عرفتي نقول لك واحد الحاجة، واحد النهار لبس هذا واحد البيجامه ديال ماما peignoir، قال لها هادي هي اللي كتلبسي باش كتلاقاي بفلان. لا هو متيق داك الفيلم، les schizophrènes متيق هو متيق. دابا هاد الحالة كتجي غير بالليل، بالنهار كيكون بخير حتى الليل. هادشي ما عندوش، شوفي ما عندك ما تفهمي. دابا الله يسهل عليك. للاسف غيكون هو فايت مع انترنينو ياك، فايتين شادينو في السبيطار. لا كان قلت لك مشى غير psychologue وصافي، كنت مشيت معاه. خاص عمك هو يمشي يهضر معاهم ويجيو يديوه ويكون مسجلو، خاص يكون عنده فيديوهات ديالو مع الربط وكيغوت ويدير الطلب وداكشي، ويجيو يديوه. Possible، كنظن c'est faisable. ما عرفتش شنو هي la procédure à faire، ولكن عمك الا قدرتي تهضري معاه. ولكن عمك باغي يدير هادشي، باغي يدخل راسو في هاد الصداع. ما عرفتش صراحه. كنقولها له، انا ديما كنقولها له، كنقول له ولدكم زعما خوك ماشي سيروا ديروا له شي حل، انا ما غاديش ماما ما ترجعش لديك. ودابا هما ما داروش ليه الحل، ولدهم كابر قدامهم هاد السنين كاملة ولا معاهم في دار العائله. راه كيكرفص حتى والديه، تخيلي. ما عندهمش مشكل، جاب لي الله. جاب لي الله بحال ما عندهمش مشكل. ولفوا ولفوا مرضين دابا. المهم شوف، توالفنا مع هادشي الصراحه. Voilà، هادشي كيكون في الاول في شكل، من بعد كيولي عادي. بحال العائلات اللي كيكونوا جالسين حتى كينوضوا يتضاربوا، كيوليو الا ما تضاربوش مرة في السيمانة كتكون ناقصاهم شي حاجه. واش في راسكم كاين عائلات بحال هكا كيقلبوا على الغوته باي طريقه باش كيديفولاو، وديما كيكون عندهم نهار محدد، كيكون يا الجمعة يا السبت، المهم كيكون عندهم نهارهم. ومني كدوز السيمانة كدوز بخير، خاص ما كتجيش سيمانه اخرى الا ما تقاتلوش، كيعاودوا يرجعوا يهضروا عادي بحال ما كاين عادي صافي. ثاني كيعاودوا ينوضوا كيحماقوا على هاد. كاينين des familles هذا هو فيلم ديالهم. دابا انا مريضه اصلا، وفاش دويت مع شي 2 jours دابا صونا ليا كيقول لي هضرتي مع ماما؟ كنقول له اه هضرت معاها. كيقول لي واش ما قلتي لها؟ قلتي لها ترجع؟ قلت له علاش؟ قلت له ما نقولش ليها، راه بيناتكم، انا ماشي شغلي. كيقول لي كيفاش ماشي شغلك، راه امك. كنقول له راه بجوجكم والديا، ما يمكنش نجي بيناتكم. لحقاش الا جيت نقول له انت اللي غلط ولا انت اللي درتي مشكله، مازال لي سكتو، وكيبقى يدخل ويخرج في الهضره. شوفي انت دايرة راسك، علاش كتعيطي ليه؟ علاش كدوي معاه؟ ما كنعيطلوش، هو كيصوني لي. وملي عيط الو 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 لاباس لاباس. كندير هكا، كنت في connexion، كنت في connexion. صافي، وعلاش كتبقاي تطولي معاه؟ صافي ما تبقايش تطولي معاه الهضره. كنقول له، قلت له راني مريضه، راه مشيت للطبيب وشنو قال لي. لحقاش دابا انا عندي واحد ال problème، ما عرفتش تقدري تفهمي، ربما تكوني سمعتي به. دابا انا عيني اليمنية ما كنشوفش بها كاع. تخيل ملي كنت صغيرة ما عمري درت يديا بحال هكا في عينيا. ما كتقدريش. ما درتش، ما عمري رديت البال بلي راه واحد العين ما كنشوفش بها. من بعد فاش بديت كنكبر وليت كندير يديا وكنلقى بلي راه واحد العين، عيني اليمنية كنشوف بها غير الضبابه، والاخرى كنشوف بها مزيان. واحد النهار كاين عند les SVT وكنخدموا بدوك الميكروسكوب. المجهر. وانا عند بالي بلي راه، تخيلي كاع الناس، عند بالي بلي كاع الناس كيشوفوا غير بعين وحده. حبيبه. صافي، وكان واحد الدري حدايا كيشوف بعينيه اليسريه في الميكروسكوب، وانا نقول له لا ما تشوفش بهادي، شوف بالاخرى باش تشوف مزيان، ويشوف فيا بواحد الطريقه. واثقه في راسك زعما كتقولها وانت sûre. اه sûre. من بعد فاش مشيت للدار وانا نقول لماما شنو طرا شنو طرا، تقول لي اويلي علاش هادشي ما قلتيش لينا؟ صافي الغد ليه داتني للطبيب ديال العينين، لقى ما عنديش حتى شي مشكل، وقال لي راه خليقة زاديتي بها بحال هكاك. سبحان الله. ما كتشوفيش بها، تزاديتي بها. وقلت له شنو دابا الحل؟ واش خصني ندير نضاضر؟ قال لي لا ما خصكش ديري نضاضر، غير يزيدو ينقصوا لك الشوف. من بعد مشيت لواحد الطبيب اخر قال لي لا خصك ديري نضاضر. من بعد انا كنت سافرت جيت لهنا، دوزت شي يامات هنا، لا يا ربي كان كيضرني حتى راسي في المغرب. Bien sûr غادي يضرك، bien sûr ملي كتكون عين ناقصه كتضرك راسك. داتني ماما للطبيب ديال الراس، حيت عند بالنا ما عندهاش علاقة بالعين. داتني للطبيب ديال الراس بوحدو. الطبيب ديال الراس دار لي داكشي داك فوق راسي، وهذا قال لي بلي الجهة اليمنية ديالك ما خداماش، الجهة اليمنية ديال الدماغ. قال لي خصك ديري الراديو ومن بعد تعاودي ترجعي عندي. ايوا. صافي انا ما مشيتش درتو حيت بابا مسطي ما خلانيش نديرو. صافي ما درتوش. وكنت ديك الوقيته بشي يامات جيت لهنايا. المهم بقيت شحال، وموراها مشيت للطبيب ديال العينين، ما فهمش اصلا. قال لي كيجرب لي كاع دوك الزجاجات حتى شي وحده ما كنشوف بها. حبيبه. ما فهمتش، قال لي ما فهمتش، قال لي خصك تمشي للطبيب اللي غيشوف واش عندك مشكل داخل. قال لي انا اللي عليا غنعطيك غير نضاضر. قالت لك اللي غيعاود. Un œil noir Maya, trop tard pour soigner à son âge. صافي واحد السيدة صاحبتي قالت لي شي حاجه. ايوا حبيبه اش غنقول لك، كاينه هاد القضيه، شرحتها لي صاحبتي باسلوب مبسط. وقال. وقال لي خصك تمشي للطبيب يقول لك واش شنو عندك، واش تزاديتي بها ولا ضربتي فيها ملي كنتي صغيره، حيت الا كنتي تزاديتي بها راه ما غاديش ينقص لك الشوف، ولكن الا كنتي ضربتي فيها راه تقدري تهمي. دابا سمعي لي، حنا دابا خاصنا نمشيو دقه بدقه. للاسف ما غاديش يمكن لك تحلي جميع المشاكل اللي عندك، وكاينين المشاكل ماشي ما كاينينش، ولكن كاين شي حوايج que tu ne peux rien faire دابا. Et puisque tu ne peux rien faire دابا، انت خاصك تعيشي ليا سيمانه بسيمانه، ياك؟ دقه بدقه. وخاصك كيف قلت لك خاصك شوية د la thérapie باش تكاليبريها على ما شفتي هادشي فين غادي. راه يستحيل غتبدلي حياة والديك، يستحيل غتقادي شي حاجة فيهم، يستحيل غتصوفيهم. اللي عطا الله عطاه، والكارثه وقعات، فهمتي؟ C'est vrai. دابا نتيا صوفيتي راسك، خرجتي لاوروبا الشماليه، قراي قراي، الناس يقراو، نتيا كولي الكتوبه، هو المفر الوحيد اللي عندك باش تصوفي راسك. وبالتالي الا قدرتي تقعدي شوية على امك الا بغات تقعد شي نهار، وعلى خواتاتك الا بغاو المساعدة شي نهار. كيف انت سلكتي راسك حتى خواتاتك خصهم يسلكوا راسهم. انت دابا خاصك تديها في راسك، وان شاء الله مع الوقت تقدري توقفي على صحتك، ودقة بدقة غتكوني بخير ان شاء الله. اختي الوسطانيه باغي عمي يصيفطها حتى هي، ولكن دابا هي باقا صغيرة وعندها اقل من 18. دابا هذا ماشي دابا اش كديري، دابا اش كديري؟ عرفتي كتمشي لشي حوايج اللي ماشي ديال اليوم. صافي، اختك تدبر راسها. كيف انت قررتي بغيتي تمشي لاوروبا الشماليه، هي تدبر راسها. كونطو خليك في ce que tu peux faire toi. هي اش باغا دير؟ عمها راه حداك. كي انت دبرتي على راسك مع عمك، تدبر راسها مع عمك. دخلي سوق راسك. خاصك تخدمي شوية ديال الانانية في هذا الشيء، حيت ما غيمكنش لك معمره راسك بمشاكل اختك ومشاكل اختك الصغيرة ومشاكل امك ومشاكل باك. شنو كاملين راه والله ما شغلك هادو كاملين. Ce n'est pas ta priorité aujourd'hui. La priorité ديالك اليوم القراية والصحة ديالك اللي فيها ما يتخدم. هادو بجوج غاديين ensemble. شي حاجة اخرى stop. خاصك تعلمي. حتى انا كانت في هاد القاعده، وواحد البنت صاحبتي علمتني نخدم على هادشي. علاش غادي نمرض راسي بشي حاجة que je ne peux pas gérer aujourd'hui؟ ما عنديش كي ندير ليها اليوم، غنحيدها. C'est dur، ça s'apprend. كنتعلموا اننا نخدموا على راسنا بهاد الطريقه. راه اختها وكتحاول تلقى حل، ماشي شغلها، وهي باغا، elle peut rien faire. تلقى الحل غير راسها هي بعدا. باقا يلاه باديه كتخدم وكتقرا. اش باغي الدريه تفصلوها اعلاميه؟ باغي الدريه تخرج تقحب؟ باغي الدريه تخرج تضرب باسات بالليل مع رواسه؟ اش كتخوروا؟ راه اللي في جهدها كديرو. كيف هي صوفات راسها خصها تصوفي راسها. Chacun pour soi. هاد الساعة حليتو عينيكم في عائلة المسطيين. انت غتخدمي على راسك واختك تخدم على راسها، واختك ويلا غتوقع شي حاجة vous allez la gérer sur le tas، mais pour le moment انت خاصك تصوفي. ما خاصكيش تعمري لي مخك. اختك تدبر على راسها مع عمك، دبرتي على راسك مع عمك. منين تقعدي تشمي شوية الهواء، ديك الساعة كالي على اختك، كالي على ماماك الا خاصهم يتكالي عليهم. دابا كالي على راسك. هاد الساعة يلاه بديتي 19 عام، باقي راك واحله. صافي، تهلاي في راسك و keep me posted عافاك. ما تخلينيش، ما تغبريش عليا. ودايوغ غندخلك في Discord، صافي غنتكلفوا بك. D'ici demain راه البنت غتصيفط لك message، OK؟ واخا، ميرسي. يلا bisous حبيبه، bon courage. Bisous. اش كيديروا هادشي عندنا ديال المغرب؟ لا لا، خواتات هما ما شغليش، خصني نصوفي راسي. ما يمكنش. شنو بغيتوها حتى هي تنتفر؟ بغيتوها تخرج تدبر شي تباسي مع الاوكرانيين ولا رواسا؟ اش بغيتو الدريه دير؟ ما عندكم مشكل تخرج هي تقسم راسها على 60 وتصوفي ما اختها. سمحي لي، انا نصوفي راسي باللي قدرت عليه، كنقرا وكنخدم. Je peux pas faire plus. Si je fais plus غادي نخرج على راسي. ما نخرجش على راسي حيت امي قررت توالد مع القوات ديال باها وتزيد توالد جوج وثلاثه. شو الحماق؟ كيفاش؟ اللي عطا الله عطاه، هو هذا. انا الهضرة اللي قلت واقفة عليها ومتاكده منها، و je suis certaine que les meilleurs psychologues غادي يقولوا لها نفس النصيحة بكل تواضع. I feel like bien sûr غادي يدخل عندها دابا الصلاك، تيقول لها oui انا وقع لي في حالك، انت فين؟ في اوكرانيا؟ حتى انا في روسيا، نتلاقاو. كاين القواويد الخيرية، ولكن انا موصيه البنات ما كنهضروش مع الدراري اللي كيجيو من مورا اللايفات. والله الا والديها irresponsables، كركوبه ديال المسلسعين، والدريه يتحملوها المسؤولية ديال ما وخوتها. نتعاون معاهم من بعد، ندير اللي قدرت عليه من بعد، ولكن ماشي دابا. الحمد لله، انا كاين يرحم الوالدين. C'est la mère de gérer les gosses. صافي دابا ما كاين ما يتجارى. انا هاد الفيلم كله ما عجبنيش وصافي ونقطه. فيلم ما عجبنيش، ما شميتش الفيلم ديال هادشي، ما عجبنيش. Oui دايرين راسهم ولاد الله الا. اي اي شحال حنايا on est misérables. شفتو حنايا les êtres humains شحال misérables. اش لكم non misérable، قولها على راسك. كلنا misérables، كلنا حتى حد فينا ما مطفر، حتى حد. كطفريه النهار كتدخلي سوق راسك وكتسدي على البشر وكتبقى عندك حتى شي connexion مع العالم الخارجي صافي، وكتعرفي تعيشي autosuffisante. هنا نقول لك برافو، والله الا انت معلمه، تعرفي تعلقي في شجرة تباتي فيها، تعلمي تبني cabanon بالعواد وبالخيش، تعرفي تشعلي العافيه، تعرفي تديستيلي الماء ديال الندى، تصفي الماء ديال الندى وتشربيه، تعرفي تقزري حيوان في الغابة وتاكليه، تشويه وتاكليه، تعرفي تصيدي noix de coco طيحي عليها بجنوي تشربي الماء. ما كنعرفو نديرو التوزه. ناري انا ملي كنتفكر بانني ما كنعرف نشعل حتى العافية، ما نعرف نعيش. دابا توقع شي ما نعرف نعيش حتى سيمانه في الطبيعة. من نهاري جاني العطش مت بخير نموت، ما نبغاش نتعذب، فهمتي؟ تموتي c'est finalité، كلنا غنموتو كاو ومن بعد. ولكن الكارثة هي تبقاي عايشه وفيك الخلعة، ما كتعرفي ديري والو. تعرفي تدافعي على راسك مع تمساح، تعرفي تدافعي على راسك مع requin، تعرفي تدافعي على راسك مع دب. تفو شحال حقيرين يا مخرجين عينينا في الدنيا. تخيلوا والو. عطاوني وحده فيكم هنا، واحد فيكم هنا peut survivre dans la nature en cas de catastrophe pendant une semaine. كرون ورا كرون، ايوا الزعامه بتاج كرون خدامه. Personne ne sait faire ça. قالها واحد ما نحن الا حوتة كيميائية، الله يرضي عليه. شكون هذا اللي قالها؟ شكون هاد النابغة اللي قالها؟ ندير ليه follow. Maya, tu m'as mis un vent après. J'ai pas compris. غتكوني كتبتي شي حاجة حقيرة، غتكوني كتبتي شي حاجة like حوتة كيميائية، donc ما جاوبتكش. التجربة ديال la tente، انا مع واحد السيد كنت كنعرفو، كنت كنقول ليه خصنا نبداو نديرو des stages هنايا. ملي كنت في كاليفورنيا كنت قلت ليه خصنا نجيب هذوك les professionnels الاساتذة ديال le survivalisme، داك اللي كيكون صحيح كيعرف كيقول لك غادي نعلمك تعيشي في الغابة، في الماء، في الصحراء، في هادي صافي. كيعلمك كيفاش تكوني انسان طبيعي بحال كي كانوا كيعيشوا البدائيين صافي. وكديري stage ديال je pense ديال une semaine، وكل مرة قلت لي خصنا نديرو هاد le concept في المغرب، سيمانه في الصحراء، من بعد كل 6 شهور ولا كل عام كنديرو جولة سيمانه في الغابة صافي. وكيديروا لك des pièges وخاصك تعرفي تخرجي راسك من les pièges في الصحراء، كيفاش تفاداي، كيفاش تعيقي جاية شي كوبرا، جاية شي لفعه، كيفاش تشربي، فين غتلقاي الماء، كيفاش تعرفي واش الماء ولا c'est mirage، فهمتي؟ Beaucoup de choses. Comment survivre في الصحراء، comment survivre في مثلا كنتي غادا مسافرة طاحت بك الطيارة وما متيش، كي غتعيشي بحال سميتو Alone ديال que j'adore داك le film سميتو داك le film اللي لقى ديال خدام في FedEx وطاحت به الطيارة. Non ماشي The Survivors، le film اللي عزيز علينا حنا كاملين، سميت الممثل que j'adore، ماشي Lost، هو Cast Alone، yes Seul au monde. سميت الممثل que j'adore que tout le monde aime، mais c'est une histoire vraie et pas que lui. على ماشي هو البارح طاحت واحد الطيارة في un endroit glacial وما ماتوش الناس وبقاو في l'aile ديال الطيارة وسط la glace pendant 12 heures، واحد السيد هو اللي sauva هم، توم هانكس que j'adore توم هانكس عزيز عليا بزاف. C'est des histoires vraies. On sait rien faire. On sait rien faire. ما كتحسوش براسكم حقيرين، ما كنعرفوا نديرو حتى وزه like انسان. تعرفي تعلقي في شجرة العياط، تصوفي فيها، تعلقي فيها على مدى شي حيوان ديب دب، وانتي غير renard يقفزك. وغير الكلاب في الزنقة يتبعك غير بيتبول، ما تعرفيش تطلعي تعبطي في poteau. اويلي poteau هو الاخر ما تقدريش تشدي فيه الا داز شي كلب، دوك الكلاب ديال الزنقة اللي كيهجموا ب20 poteau ما تعرفيش تطلعي ليه تعلقي فيه على ما مشاو. كارثة اصلا. البوله خرجات اصلا، صافي شرولتي. ما كتحسوش براسكم كاين هاد le manque هذا de pouvoir être forte et de survivre، de pouvoir تعرفي تجيبي ماكلتك وتعرفي تشعلي عافيتك، تعرفيها تميزي من النباتات، هادي تنضغيها، هادي تصلح تندغ، هادي تصلح تكال، هادي ما تصلح ما تكالش، هادي تليق لك الجرح. كاينين des gens magnifiques sur terre. انا الا شفتو les followers ديال ce que je suis غتلقاو des gens dans ce sens، غتلقاو des gens intéressants اللي au moins tu apprends des choses معاهم. سرق الزيت يقفزكم، قال لك تحاولي تعيشي شوية في la nature. ويلي ويلي ويلي. okay راه اختي غير بوحدك، انا ما خليت ما دوزت، ما كتخلعنيش الطبيعة. امير ريفي مزيان. اختي راه قتلنا داك الشيء survie زعما survivre ما كباش. يلا دابا نعطيك جوج خشبات ونقول لك ديري لي هكا وشعلي العافية، يدك تحردات ودازت بالدم ونبل لك هنايا ونبل لك الاخر وتجلسي تبكي ما شعلتش لك العافية. قالت لكم مايا الحبيبة راه الجهل نور. والله الجهل c'est une bonne zone de confort. idée de projet زوينة هادي، خدها بصح جيبي شي professionnel ديال survivalisme وجمعي العيالات وديهم يتعلموا الحياة. تصفي غير الماء الندى تشربيه. واخا ما هي شي نصيحة تعلمي كيفاش تعلقي في poteau باش ما يخرجوا لك الكلاب ديال 4 ديال الصباح ما يعضوكش. Zizi et Kenza, je savais pas. De vraies retraites de survivalisme. ما هي حتى انا الصف الامامي اللي غيموت في الحلقة الاولى في المسلسل. والله حتى انا معاك مشينا. okay نزيدو نطلعو une dernière personne. Moi, un cafard remet toute ma vie en question. Je suis dans tous mes états au point de sortir dehors en pleine nuit quand il y a un cafard. Je connais des gens فحالك ما تنعسش في الدار الا كان سرق الزيت. oui كاينين بزاف. اما الا دخل فار، كنت قلت لكم كانت عندنا واحد la bonne جات جبت شي فاليزه من فوق واحد الماريو في دارهم، طاح عليها فار، بقات كومة سيمانه. مسكين الله يرحمها، ماتت très jeune حيت كان عندها السكر وما كانتش مقابله السكر وما كانتش عارفه مالها، ما كانتش عارفه اصلا فيها السكر، وكانت كتحمل وكيخسروا ليها حيت ما عندها السكر، ما كتمشيش دوز باش تعرف عندها السكر، وحملات وفيها السكر وشدات ليها البنية الاخرى اللي كانت سميتها مريم على سميتي الله يرحمها، ومع ولدات مع ما كملتش العام تحس كلها كلاوي ماتت والو. ما جاتش النهار الاول نهار الثاني عيط الراجل ويلو حالي. كنت عمري ما نسى كنت في موروكو مول مع زينب، قلت لي خويا فين هي فلانه؟ اختي البركة في راسكم. كيفاش توفات؟ خلات deux garçons، واحد عنده 15 واحد عنده 13 وال bébé اللي سماتها عليا مريم. اما سرق الزيت طلع ليا هنا طلع ليا هنا، داكشي حدث ولا حرج. حقرا واحد المرة ناعسه وحسيت به فحال هكا، كنت mes parents هكا كنبغي نعس بالشرجم محلول، والفيلات ديال بالميرا ما كاينش ال moustiquaire في الفيلات. بعدا الفيلا ديالنا حنا ما كانش فيها ال moustiquaire، الشرجم ديال بيوت الناس ما كناش دايرين les moustiquaires. هذاك الطائر جا وحسيت، انا حسيت بالبرد، حسيت بالتفرفيره ديال شي حاجة، ولكن كنت ناعسه ما ناعسه شوية، قلت غير شي بريده دخلات شوية، نحس بهكاك رجلي حرشين داز عليا هكا صافي ما درتها وبان ليا، وشديت التريكو حيدتو بالتريكو وخرجتو هو التريكو لحتو للجرده، سديت الشرجم وكملت نعاسي. اش غندير؟ okay alors الدريه ديال les États-Unis اللي طلعت معنا اخر مرة جمعات حصيصه مزيانه، بعدا قعدت بها على داكشي اللي قلت لها دير. البنت غادا من داكشي كتصنت الهضرة. شاده معاها مزيان انا وصاحبتي اللي كانت عيطت لها ديك المرة قدات معاها ال GoFundMe aussi راه تصاوب. غنسالي le live وغادي نحط لكم ال GoFundMe ديالها. المحاميه طلبت لها 5000، حنا ما وصلناش لهاد le chiffre في الفلوس اللي جمعنا ليها، ما وصلناش ل 5000، ولكن غادي يخصونا الفلوس باش تكمل المحامي. GoFundMe ديالها راه غادي نخلي لكم من مورا le live في انستغرام، please، باش ما سخاكم الله، حيت في هذاك المشكل اللي عندها والمحامين امريكان كيخصو الفلوس. كاينه واحد الامانة كبيرة كتسنى في المغرب، مازال ما لقيتش شي حد confiance اللي نشوفوا كيفاش غادي يقدر يعاونها، mais on a besoin de GoFundMe باش تقدر تشد المحامي. صافي، انا هادشي كنديرو حيت داك الوليد ما بغيتوش يضيع مع ديك العائله. عافاكم، ماشي حيت انا عاونت هاد البنت ب GoFundMe غتوليو تصيفطوا ليا كلكم les GoFundMe ديالكم، اللي باغا دير un projet، اللي باغا دير شي حاجه. عافاكم، انا نسبق عليكم، je ne peux pas aider tout le monde، وانا ما كنديرش هادشي، OK؟ حيت من بعد تقول لك وهي عاونتها وانا علاش لا. جات فهي بغيت نعاونها، بغيت، mais ما غاديش يمكن لي نحط les réseaux sociaux ديالي باب ديال les associations، OK؟ انا وليت كنقول علاش depuis toutes ces années هنا في les États-Unis ما كايناش une association féminine اللي متخصصين في هاد les dossiers فحال هكا؟ وبديت كنفكر في هذه السيمانه، كنقول ان شاء الله نهار ناخذ ال green card ديالي، نقاد مسائلي ونرتاح وندير داكشي اللي بغيت، ما كرهتش ندير هاد une association فيها الاعضاء هكا، نقدروا نخدموا de cette manière لا قانونيا، d'accord؟ يعني يكون عندنا المحاميين ديال الاستشارة تابعين l'association، كنديروا مثلا ديري des retraites et tu ramènes des dons pour l'association باش نعاونوا المغاربيات ولا المغربيات. حنا غنشوفوا، يعني ما يمكنش لك تردي شي وحده مغربية تقولي لها لا الا غديري الخير. L'association كنقول او امريكان كلها ما فيهاش association marocaine، حيدوا حنا مغاربه، مغاربيه، نهضروا على المغرب، ما كايناش association titrée pour les droits de femmes هكا. مثلا عرفتي شحال من وحده ضاعت بحال هاد البنت هكا وضاعوا ولادها؟ حيت انا بعدا ما في علميش كاينه association marocaine اللي كتشد غير هاد les histoires ديال الدواسه بهاد الطريقة هادي. Je ne sais pas، انا ملي وقعوا لي المشاكل حتى حد ما قال لي راه كاينه association اللي كيوقفوا مع العيالات financièrement et psychologiquement. وكنقول c'est un projet magnifique magnifique، كنت باغا نديرو في المغرب باسلوب واحد اخر. دابا كنقول في الصراحة الا لقى اعضاء بحال البنات، عرفتوا البنات كيفاش وقفوا مع هاد البنية هادي؟ واش عرفتوا اش داروا عليها البنات؟ كنقول لكم راه تبارك الله les dons اللي وصلوا. جاي اللي وراتني سكرينات، شفت بعويناتي الصلاع، en 3 jours تجمعات une somme très importante، mais malheureusement ماشي suffisante.